السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة طبخة مع عزيزة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بالجميع. ما تنسونيش من like و partage والاشتراك فضلا وليس امرا، الله يكثر خيركم. اليوم ان شاء الله ندير معكم اللوبيا. دابا ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. عندي هنا اللوبيا اللي بيتها مفزكه ليلة. هنا عندي بصله مقطعه رقيقه، عندي راس ديال الثومه، معلقه كبيرة ديال القزبر والمعدنوس، حبه ديال المطيشه مقطعه حتى هي رقيقه، معلقه ديال مطيشه الحك كبيرة. هنا درت نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال الابزار، سكنجبير. هنا درت معلقه صغيرة ديال الكمون، شوية ديال الملحة، الزيت. هنا الملحة درت غير شوية حيت باقا غندير واحد الطامة ديال البنه كتكون مالحة. هنا درت لها واحد شوية ديال الماء وغادي نديرها تشحر فوق البوطه. هنا بعد ما تشحرات غادي نزيد لها ديك الضامه اللي كنت قلت لكم، وغادي نروي بالماء طايب وغادي نسد عليها. هنا بعد ما طابت حليت عليها، وهذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.